بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أكرم الأكرمين. أحبابي بالله، اليوم بالنسبة لي خبرتي الضعيفة نتعلم نستفيد طريقة إنتاج الريمبو الطريقة الصحيحة. أحبابي بالله، في عندي هون جوز، الفحل والأنثى. الأنثى أوبلاين يولو فيس، والفحل ريمبو صافي الجناح يولو فيس سكاي بلو. لنحصل على إنتاج الريمبو نحتاج لأربعة أفراد. أحبابي بالله، الطفرة الأولى هي اللون الأزرق، الطفرة الثانية اليولو فيس، الطفرة الثالثة هي الأوبلاين، الطفرة الرابعة هي صافية الجناح. كيف مثلا بنحصل عليهم؟ أخوتي بالله، الفحل هذا أبوه صافي الجناح وأمه أوبلاين. معناتها الفحل هذا تقريبا فيه 3 أفراد. لاحظوا اخوان، الأوبلاين موجودة فيه وحامل صفة الأوبلاين وصافي الجناح ويولو فيس أصفر الوجه، ناقصه هو اللون الأزرق. أما الأنثى أوبلاين يولو فيس حاملة لصفة صافي الجناح. إن شاء الله تعالى هدول مخيلين إن شاء الله تعالى نتجوزهم، وإن شاء الله تعالى بس طلع الإنتاج رح أفرجيكم الإنتاج بإذن الله. اخواني بالله، مثلا هلا انا شو يكون بالعكس، مثلا الفحل اوبلاين ازرق يولو فيس، والانثى صافية الجناح يولو فيس، يفضل يكون بالعكس، تركيبة افضل. حاليا هذا المتوفر عندي، وباذن الله بس ينتجوا هالفراغ باذن الله رح يكون في العش في ريمبو، بنسبة 70% رح يكون في ريمبو بإذن الله.